اللهم أسعد أختي وأحفظها وأطل عمرها واشرح صدرها. اللهم إني استودعتك راحتها. اللهم أسعد أمي أضعاف ما أسعدتني. اللهم أطل عمرها وارزقني برها واجعل لها نصيبا من كل خير ومن كل شيء يكاد يسعدها. اللهم القوة ثم راحة البال، يا رب احفظها بحفظك. ربي اغفر لي وارحمني واجبرني ورفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني.